السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو اليوم هو مسح لعبة Clash. الوصف ليش تمسحها؟ اللعبة طيبة والكل يحبها وبها تحديات مرة حماسية. اطفشت بالليل، كل يوم يجيني اشعارات، وادوس كاتب يجيني اشعار الله، ولما العبها يقوم يلقلق الجوال، ويعني حتى لما العب ماينكرافت يلقلق. اعرف، بس ماينكرافت ايش دخل بالموضوع بالنص؟ المهم، Clash Royale طفشت منه والله كثير، حتى تحديات ما ينزلون. تحدي النط القديم الله ينعله، يعني اعرف انه هذول ايام زمان، بس والله طفشت من اللعبة، خلاص ما اقدر احمل العاب مرة الوقت. فهذه هو اخر يعني فيديو ل Clash، يعني خلاص راح تمسح. حتى تشوفون اقول لهم رجعوا لي قرية، اقول لهم مثلا عندي قرية سرقت، اقول لهم رجعوا لي، خلاص طفشت من اللعبة، اقول لهم راجعوا لي قريتي سرقت، يقول ما راح ارجع لك، يعني ما من مالك الاصلي، ما اعرف ايش شنو يعني. وحتى يعني ذيك قريتي اللي اصور بيها دائما انمسحت وما يقبلون يعطون هي، وصارت 100,000 مشكلة. وحتى لما تفتح تلقلق، والإصدار الجديد خرب اللعبة، وتحدي الكلانات وقفت، كل شي انتهى، اللعبة خلاص انتهت. يا Clash Royale، مع السلامة. بس شباب، المقطع كان قصير كثير. طيب، ما مسحت اللعبة، ما مسحت، لا تقولي اللعبة بدأت تنمسح. طيب، مسحت. هذا كان المقطع، مع السلامة.